إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق التقوى واعلموا أن التواضع خلق حميد وخصلة كريمة ينال بها العبد بعد رضا الله. والتواضع حقيقته ترك التعالي والتكبر على عباد الله. أيها المسلمون، التواضع خلق كريم ينال به العبد محبة الله، وقد أمر الله عز وجل بالتواضع في كتابه، وأمر به نبيه صلى الله عليه وسلم فقال: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله أوحى إلي أن تواضعوا حتى لا يبغي أحد على أحد ولا يفخر أحد على أحد. عباد الله، إن من فوائد التواضع محبة الله للعبد. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. قال العلماء: إن الله لم يمدح الذل إلا في موضعين: ذل المسلم مع إخوانه المؤمنين بأن لا يتعالى ولا يتعاظم عليهم، وذل الأولاد مع الأبوين. قال تعالى: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ومن فوائد التواضع أنه رفعة للمؤمن. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه وهو على المنبر: يا أيها الناس تواضعوا فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من تواضع لله رفعه الله، وأن هذا التواضع من أسباب دخول الجنة. يقول الله عز وجل: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. أيها المسلم، إن التواضع خلق أنبياء الله ورسله. فهذا موسى كليم الرحمن يذكر الله عنه موقفه من تلك الفتاتين اللتين أرادتا السقيا فعجزتا. قال الله عز وجل: ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال: ما خطبكما؟ قالتا: لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما وعانهما على سقيهما. ويقول الله عز وجل عن عيسى في قوله: قال: إني عبد الله، فتواضع لله بأنه عبد لله. ومحمد بن عبد الله سيد ولد آدم، سيد الأولين والآخرين، أفضل خلق الله على الإطلاق. التواضع خلقه وصفته مع أصحابه ومع الأغنياء والفقراء مع الصغار والكبار. كان رقيق القلب رؤوفا بأمته. والله عز وجل يقول: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. أيها المسلم،
يعينك على التواضع أمور فتذكر مصدر تكوينك. ألم يكن نطفة من مني يمنى. تذكر فقرك إلى الله وكمال غنى الله عنك، وأنت فقير إلى الله مهما عظم مالك وجاهك. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. تذكر ضعفك وعجزك والأسقام عليك، وأنت لا تستطيع أن تدفع عن نفسك ضرا ولا تتحقق لها نفعا إلا بتوفيق الله. أيها المسلم، تذكر رحيلك من الدنيا، ومهما طال عملك فلا بد من مفارقتها. إذن فلا بد من تواضع لله. ذكر نفسك سيرة محمد صلى الله عليه وسلم أكمل الخلق وأفضلهم، ليكن نبراسا لك في حياتك. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق التقوى، واعلموا أن التواضع خلق المسلمين. يقول الله عز وجل عن أصحاب نبيه محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. أخي المسلم، تواضع لله عز وجل، فإن تواضعك لله يدعوك للالتزام بأوامره واجتناب نواهيه. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون، ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. أخي المسلم، تواضع لنبيك محمد صلى الله عليه وسلم، فعظم سنته وأحيها، وادع إلى العمل بها، وليكن قوله عندك مقدما على قول أي إنسان كائنا من كان. أيها المسلم، تواضع للأم الكبيرة وللأب الكبير، وأحسن صحبتهما، فعسى دعوة صالحة تصعد إلى الله فتسعد فيها في دنياك وآخرتك. أيها الأب الكريم، تواضع للأولاد والبنات بالتربية الصالحة والتوجيه القيم، وليتعلموا منك خلق التواضع ليتحققوا به في أنفسهم. أيها العالم الكريم، تواضع لعباد الله، علم الجاهل واهد الضال واهده طريقا مستقيما. اسمع سؤالا واسمع خطابا، علمه إن كان جاهلا، واهده إن كان ضالا لجأ إليك لأنك ذو علم. وصاحب العلم لديه البصيرة ولديه إصلاح النفوس بتوفيق من الله عز وجل. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم سيد ولد آدم كان يستقبل أسئلة الجاهلين فيعلمهم ويرشدهم ويهديهم إلى الخير ويتواضع لهم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: هلكت. قال: وما شأنك؟ قال: وضعت على امرأتي في رمضان. قال: هل تجد ما تعتق رقبة؟ قال: لا. قال: فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ قال: لا. قال: فهل تستطيع أن تطعم 60 مسكينا؟ قال: لا أجد. فأتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر
فقال خذ هذا فتصدق به. فقال أعلى أفقر منا ما بين لابتيها أفقر منا. ثم قال خذه فأطعمه أهلك. هكذا أيها الإخوة إن الداعي إلى الله والآمر بالمعروف والناهي عن المنكر إنما مهمتهما تفسير الحق وفتح أبواب الخير والرجاء لمن خالف وعصى. قال تعالى قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. أيها المسلم تواضع للفقير والمسكين لا تتكبر على أحد لأجل مرضه أو لضعف جاهه أو لضعف منزلته. اعلم أن الذي أهلك قادر على أن يؤهله فتواضع لله واحذر أن يسلب الله عنك نعمته لتكبرك وطغيانك. فتواضع لعباد الله هكذا يكون المسلمون في أعمالهم كلها. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن. وفقني الله وإياكم بما يحبه ويرضاه من الأقوال والأعمال إنه على كل شيء قدير. Louange à Allah, Seigneur de l'univers, dont les bienfaits sont innombrables. Nous recherchons son aide, nous recherchons son pardon, nous nous repentons auprès de lui et nous cherchons refuge auprès de lui contre les mal et contre les mauvais de nos actes. Je témoigne que pas de divinité vraie en dehors de lui et nul ne mérite l'adoration en dehors d'Allah, seul, sans partenaire. Et je témoigne que Muhammad est son serviteur et messager. Que la prière et la paix d'Allah soient sur lui, sa famille et ses compagnons, et que la paix et les bénédictions d'Allah soient sur lui abondamment jusqu'au jour du jugement. Chers musulmans, notre sermon d'aujourd'hui parle au sujet de l'humilité. Et cette humilité a d'énormes importances, parmi lesquelles l'amour d'Allah pour son serviteur. Les Très-Haut dit, ô les croyants, quiconque parmi vous apostasie de sa religion, Allah va faire venir un peuple qu'il aime et qu'il aime, modeste envers les croyants, fort et puissant envers les mécréants, qui lutte dans les sentiers d'Allah, ne craignant les blâmes d'aucun blâmeur. Telle est la grâce d'Allah, il la donne à qui il veut. Allah est immense et omniscient. Sourate Al-Maïda, verset 54. Les savants ont dit qu'Allah ne souligne l'humilité qu'à deux endroits. L'humilité du musulman avec ses frères croyants en n'étant pas arrogant ou arrogante envers eux, et l'humilité des enfants avec leurs parents. Les Tout-Puissants a dit dans la sourate Al-Isra, verset 24, et par miséricorde baisse sur eux l'aile de la tendresse, et dit, ô mon Seigneur, fais-le à tous des miséricordes comme ils m'ont élevé tout petit. Et parmi les bienfaits de l'humilité, l'élévation du croyant, Umar ibn al-Khattab, qu'Allah l'agrée en étant à l'estrade, dit, ô peuple, ayez d'humilité, j'ai entendu le messager d'Allah, que la paix soit sur lui, dit, quiconque a d'humilité pour Allah, Allah le fera élever. Cette humilité est l'une des raisons d'entrer au paradis. Le Tout-Puissant dit, cette dernière demeure, nous la réservons à ceux qui ne recherchent ni à s'élever sur terre et ni s'aimer la corruption. Cependant, l'heureuse appartient aux pieds, sourate Al-Qasas, verset 83. Mes frères musulmans, ayez de l'humilité envers Allah le Tout-Puissant, car votre humilité envers Allah vous appelle à respecter ses commandements
et à éviter ces interdictions. Ayez de l'humilité envers votre prophète, que la prière et la paix d'Allah soient sur lui. Alors, honorez sa sunna, faites-la revivre, appelez-la à agir, utilisez-la comme preuve dans ses paroles et ses actions. Ô musulmans, ayez d'humilité envers vos parents et soyez en bon compagnon avec eux, car peut-être une juste supplication qui monte vers Allah afin que tu en sois heureux dans ce monde et dans l'au-delà. Chers parents, l'humilité pour les garçons et les filles se fait avec une bonne éducation et des conseils précieux. Et pour qu'ils s'apprennent de toi les caractères de l'humilité afin qu'ils puissent se développer en eux-mêmes. Honorables savants, sois humble envers les serviteurs d'Allah, instruis l'ignorant, guidez les garés et guidez-les vers un droit chemin. Écoute sa question, comprends son discours, enseigne-les s'il est ignorant, guide-les s'il s'égare. Chers musulmans, ayez d'humilité pour les pauvres et les nécessités. Ne soyez pas arrogants envers personne à cause de sa maladie ou à cause de son statut faible. Sachez que celui qui vous a qualifié est capable de les qualifier. Alors soyez humbles à Allah et prenez garde que Allah vous prive de sa grâce à cause de votre arrogance et de votre tyrannie. Alors soyez humbles envers les serviteurs d'Allah. Ibadallah, sallu rahimakumullah ala abdillahi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. كما أمركم بذلك ربكم قال الله عز وجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أهل الإيمان والتواضع لله أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما يا رب العالمين. اللهم يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات فاستجب دعواتنا واقض لنا حوائجنا ويسر لنا أمورنا وبارك لنا فيما رزقتنا يا رب العالمين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا إلى ما فيه صلاح الإسلام والمسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاة مثابكم الله.